إذا متتبعي قناة حدث نيوز كما كتشوفوا معنا بأمطار الخير، الله يبارك، نتمنوا من الله هذا العام هذا إن شاء الله يكون موسم جيد. هذا الخير أخويا حفيظ بمدينة دار البيضاء وبالضبط بحي البرنوسي. شكرا لك على المتابعة أخي حفيظ، اللهم بارك. لا أخويا محمد ماشي خنيبر، هذه دار البيضاء. نتمنى من الله التعمم والأمطار خير لجميع ربوع المملكة إن شاء الله. تزخات رعدية كانت قبل قليل. نعم أخي عزيز بالضبط. مناطق الرعد تبع قناة حدث نيوز الأبناء. إذا متابعي قناة حدث نيوز شكرا لكم على المتابعة، ونلقاكم في فيديو آخر في جديد. شكرا لكم، مبروك عليكم هذه الأمطار الخير.